وبركاته. فيديو جديد من قناة الاختراع الليبي، وفيديونا اليوم عن طريقة صنع هذه الآلة العجيبة، مكنسة كهربائية بسيطة جدا. والمعدات التي نستخدمها فيها هذه المروحة الصغيرة ومحرك. كل هذه المعدات قمت بإزالتها من مجفف الشعر قديم، وتقومون بأخذ الجهة التي فيها المروحة من الجهة الأمامية التي تقوم بشفط القمامة، والجهة الأخرى تكون في الخارج ليخرج من الهواء. وهناك خطوة أنا لم أقم بها، وهي إضافة أي نوع من القماش، قصها من هنا وإضافة أي نوع من القماش هنا، وسوف نقوم بعمل هذه الخطوة الآن والعودة إليكم. وعدنا لكم بعد تركيب هذا النوع من القماش وإعادتها كيفما كانت. الآن سوف أقوم بالتجربة. انظروا كيف تقوم بشفط الأوساخ. هي الأوساخ التي شفطتها. ونتمنى من الله أن يكون الفيديو نال إعجابكم، ومتنسوش تدعمونا بلايك، وتشتركوا في القناة.